هلو أصدقائي، شلونكم؟ أتمنى تكونوا كلكم بخير. فيديو اليوم قبل العيد ب5 أيام هذا الفيديو، وقصيت بارشم، بس ما أدري إذا متندمة أو لا. يعني مدى هل من الممكن، يعني من الأفضل لو ما قصته، مو كلش يعني مقتنعة، يعني لو ما قصته أحسن. المهم، عندي مشتريات كلش كبيرة. طبعا هذا الفيديو راح انزلكم اياه على السريع كلش، حتى اذا حابين تطلبون للعيد تطلبون. شو اسمه، بيومين تقدرون توصلكم الطلبية، يعني اذا طلبتوا من سبانا بيومين توصلكم. ليش؟ لانه البضاعة يعني هي موجودة بالعراق، لانه شحن متوقف، فما يوصلون البضاعة الموجودة بغير دولة، فهي توصلكم الموجودة بالعراق. فاليوم انا راح اشوفكم شنو اخذت ووصلتني خلال يومين. هذا هو ال box اللي وصلني، تشوفون شكبره. انا مطلعه الملابس هناك، وهنا ملابس، وهنا نواعم اريد اشوفكم اياها، واشتريت مكياج كلش هوايه. صدمني كلش هوايه الميك اب. انا البارحه قعدت اسوي unboxing على story بالانستغرام، اذا ما متابعيني احط لكم حسابي هنا. هناك سويت unboxing لل makeup، بس ما كملت الطلبيه كلها، قلت راح اكملها على اليوتيوب لانه بعدين story يصير كلش هواي. اشوفكم الهوسه حاليا الموجوده، دقيقه. شوفوا، هذه هي الاشياء. هناك علب الميك اب اللي فتحتها اني البارحة، وهاي اشياء كلش هواية، مكياج ونواعم وشغلات، بس كلها راح اشوفكم اياها، وخاولي وميك اب يعني هواية شغلات، كلش هواية شغلات. هاي جنطة، بس راح اشوفكم. وهنا الملابس خلتها على صفحة. اي، هسه خلينا نبلش، بس اخذ الكرتون اللي هون. اخذت هاي الجنط الصغار، هاي كلها فتحتها اني من الكياسة حتى يصير الفيديو شوية اسرع. هاي جنط صغار، اني اخليها داخل جنطتي، يعني ومثلا انه قراصات، clips مال شعر، اريد اضمها بهاي الجنطة على ما تضيع بجنطة اكبر. مثل هاي الجنطة هسه مثلا اخذتها بهذه المشتريات، شوفوها شلون كبيرة. مثلا ما اريد اشياء تضيع داخلها، اخليها بهاي الجنطة واخليها جوا. okay، بس شوفوا هاي الجنطة شلون حلوة، بيها الوان بعد تجنن. هاي كلش حبيتها، ما دام شوفتكم اياها خليها على صفحة. جزدانات هذه اخذت منهم اثنين، هذه كلش حلوة. واخذت هنا هذه طوق الشعر، ولو اني قصيت برشم، يعني وصيتها قبل لا اقص البرشم، طاق يعني يلم الشعر باعو، بس ما اقدر اخرب قذلتي هسه. عبالك مشط، طاق عبالك مشط. شوفوا هيجي حلو، خلي على صفحة. هذه العلبة اللي هنا مال هذا ال glitter، هذا glitter مال جسم. شوفوا، اني راح اسوي على ايدي، مبين؟ لا، بس اذا ما مبين راح اخليكم فيديو من تليفوني صورته البارحة بهذا ال glitter، يخبل، كلش حلو، يجنن يعني. واخذت، وين اللون الثاني؟ اخذت هاي اللونين، شوفوا كلش حلوين، وهيك تبخون glitter على الجسم و cute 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 كلش. okay، خليه على صفحة. هاي مثلا بالسفر تفيد، تخلون بيها فيتامينات او شغلات، يعني علبة صغيرة تنخلى بالجنطة، كلش حلوة. هذا شي انتو تجمدون بيه skin care. صراحة ما مجربة هيك شي قبل، بس يعني هذا تخلون هنا وبعدين يجمد وبعدين تستخدموه سوا، فهمتوا قصدي؟ بس أنا ما مجربة صراحة، فلازم أجرب يعني شلون ممكن يصير. أخذت هذه الشغلات من الشعر، هذه اللي ما تأذي الشعر، بيها هواي ألوان طبعا. هاي بس شوية منها، دقيقة. هاي بعد، هاي بعد، وهاي بعد، تجيكم كمية كلش هواية هيجي. أنا عجبتني ألوانها كلش. أخذت خصل لون وردي، أني بالغلط طلبت اثنين، هاي وحدة وهاي البيدي همينة وحدة. فشنو هاي الخصل اللي نسويها؟ شلون تنفتح؟ اي، هيجي. بعدين شوفوا، بس لازم اقصر من طولها او تصير بطول شعري. okay، اخذت هاي الجنطة، هاي الجنطة مال ميك اب، فيها تقسيمات. شوفوا، هنا مكان، هنا مكان، هنا مكان، هنا مكان. يعني شلون حلوة، كلش احب هاي النواعم اني، يعني اللي ترتب الجنط. هذه فرشة مال شعر، nice cute، وردي، كل شي اخذته وردي، كل شي. هذا خاولي مال الشعر، شوفوا على شكل هيلو كيتي. هيجي شقد حلو يجنن، بس ما اعرف شلون ينلف هيجي. هذا بي لاستيك منه ويجي على هاي الدقمة هيجي و هيجي وينلف على شو اسمه. حلو. اخذت اثنين اني، هذاك واحد وهذا واحد الثاني، هذا هو يمكن اي هو هذا الثاني على شكل ارنب. شوفوا هذا على شكل ارنب. كلش حلو، وهم نفس الشي ينلف وعلى الدقمة يجنن. هيج تنكبس شوفوا وتنفتح. هذه تنظفون بيها الفرش من ميك اب، كلش حلوة. وهيج تنكبس هيجي وتنفتح، يعني حبيت. طلعت لي بعد من هذه من الشعر لانه كومة جد كلش هواي. اريد اشوفكم ميك اب. هذا highlighter اني فتحته البارحة، وهاي درجتين بعد عندي هنا اثنين. اكتبوا لي اذا تردون فيديو ميك اب، يعني اسوي لكم makeup tutorial من شغلات مال سوانا. شوفوا هذا ال highlighter بين، حطيته على ايدي كلش حلو. واريد افتح اني الالوان الباقية اشوفها. هذا اللون على وردي بس ما مبين بالاضاءة، بس هذا وردي، واللي فتحته اني ذهبي، وهذا اللاخ ما مفتوح، ذهبي وفضي، ذهبي وفضي ووردي. اني كلش احب ال highlight، يعني اذا تردون اسوي لكم makeup tutorial على ميك اب سوانا اكتبوا لي جواب بالتعليقات. هذه جنطة ناعمة صغنونة بيها ميدالية همينة، يعني شي تحطوه بالجنطة اذا ما تريدون يضيعوا. هاي cute. اخذت هذه الرموش كلش حلوة، منفصلة واحدة عن الثانية. دائما اخذ رموش كاملة واقصها، فهالمرة عندي اني هذه. هذا البارحة فتحته اني، palette مال عيون بأربع ألوان. شوفوا شلون حلو، كله لمعته تجنن. أجرب لكم واحد، شوفوا ما أدري تبين اللمعة، الإضاءة شوي ما مبين. أخذت هذه العلبة من العدسات فيها بسونة هيجي. هاي همينة أني استخدمهم بالجنط لأن دائما ألبس عدسات طبية. شوفوا حلوة. هذه بلاشر، افتحها كلش حلو يجنن. البارحة فتحت اني واحد ثاني، شوفوا هاي عندي منه درجتين، هذا وهذا. شنو بعد تجنن هذه، تلمون بيها شعركم. شوفوا خل اجرب والله. الم بيها شعري، ما مجربة قبل يعني هيج شغلات، بس نجرب. لميت بيها شعري، من صدق لميت بيها شعري. تشوفون؟ الله. ابقي هيجي، نبقي هيجي ونكمل. هذا الموديل بعد احلى، انا عجبني هذا اكثر. شوفوا بيه فد شي، يعني احبه دائما مفتوح، بس اذا هذه اني لميها شعري المه. اخذت set مال هذه، اكو بعد هذه set 3. شوفوا ايش كبرها، 1 2 3، يعني ايش قد ما شعركم طويل وثخين هذه كبرها، هذا كله يلمه. اخذت هذه تنحط بالشعر هيجي، ودقيقة نجرب، يعني باروكة okay، وانه كأنه شعركم طويل. بس هي لازم تتثبت شوية. مشيت اني هاي العصاية اللي خليتها، شوفوا شعري صار طويل. خليها بشعرك. خصلة الوردي صارت بشعري، وهاي الحديدة صارت بشعري. هذه من تغسلون الفرش مالتكم تخلوها بيها تنشف. شوفوا هاي تلزق بيها لاصق، تلصقوها بالحائط. من تريدون تنشفون الفرش تخلوها هنا وتلزقوها هيجي وتنشف. okay، هاي شي كلش مفيد. هذا طاقم الشعر هم نخليه بشعري، يعني لين ليش لا؟ كلش حلو هذا همينه. اخذت هاي الجنطة، هاي يعني اني احب البس هيجي جنط بالصيف. ايش قدوتها تشوفون؟ كلش كلش صغيرونة. هذا الحزام مالتها، هاي البسها الصيف كله البسها، ولو اني يعني احب الجنط الكبار على مود تكفي هواية شغلات، بس هذه يعني كلش حلوة. واني البسها cross body، يعني ما البسها هيجي، البسها بالحزام الطويل. هنا شنو عندي؟ ما اعرف شنو عندي. ها هنا عندي فرشة تتخلى بالجنطة. هذه كل شي مهم عندي اني لازم بالجنطة، لازم كل شي عندي، كل شي لازم. بيها مراية وهي فرشة تفتحوها هيجي هيجي بعدين وتمشطون في حال احتاجتوا فرشة او مشط بالجنطة. وهاي عندي منها اثنين، اخذت بعد موديل ثاني. ايش تسوون هيجي وتخلوه بالجنطة. هذه الثانية بيها وياها هذا الخروف ينزل هنا هيجي، بس هم ما لازقين، يعني في حال انتو ردتوا تلزقوه. اخذت هاي الجنطة، طبعا صار بيها glitter لانه البارحة اني كنت ابخ بهذا ال glitter بال story. هذه جنطة هيجي صار هيج تستخدم، يعني nice. هذه هم حلوة. ثلاثة بلاشر، شوفوا هذا البلاشر هم من فتحته البارحة. شوفوا هذا بي blusher كريمي و blusher powder، وعندي بعد درجة هاي اسمها candy، اسمها cheeky. هذه candy و cheeky و mystic، هذه ثلاث درجات. هذه الفوق كريمي والجو powder. هذا بي احمر وجو برتقالي، هذا بي وردي بشوية ومن جوا وردي فاتح، فهذه كلش حلوة. شوفوا الحركة، شوفوا لازم اسوي لكم makeup tutorial على الميك اب مال سافانا، كلش مهم. شوفوا هذه، يعني هذه راح تجنون عليها، يعني هذه راح تعجبكم كلش. هذه احزروا شنو هذه؟ هذه حمر. شوفوا هيجي، هذا gloss واحد، gloss هذا gloss، بس عن قريب اشوفكم اياه. مال gloss هذا هنا، وهذا بي حمرة، هذه حمرة matte. okay هيجي، هاي الحمرة درجتها فاتحة هيجي. هذا ال shades مالتها، ال gloss اللي على اليمنى وهذه الحمرة. واخذت اكثر من درجة، يعني وش قد حلوة، يعني شوفوا، يعني منو راح يعتقد انه هذه حمرة. اخذت هذه هيجي بلاستيك تنحط عليها فرج شغلات، يعني اوي جريت هذه براسي بالغلط. هذه للسفر اني استخدمها، اخلي بيها مزيل ميك اب واخلي بيها مي عدسات مثلا. هاي مناسبة المي العدسات، شوفوا ايش قد حلوة صغنونة، تخلون بيها مي عدسات وتخلوها بالجنطة. وهذه اخلي بيها مثلا مزيل مال ميك اب. كلش عملية هذني الشغلات وكلش مفيدة للبنات. اخذت هذه من تغسلون من تريدون تغسلون ما تريدون المي ينزل لهنا، هاي تلبسوها هيك، هاي تلبسوها هيك. يا حيصير بي ميك اب، صار بي ميك اب، يلا مو مهم. المهم هاي عم ينزل مي يعني على ردانكم. وهذا ال band مالته كلش حلو يجنن، كلش cute. عندي هنا blush sticks هذني مالكم، بس هذه عندي بعد هنا، خل افتحها كلها واشوفكم. هاي الباكيتات اللي سبق وفتحتها. هذا الفيديو راح يصير كلش طويل بس عادي، يعني بما انه انتو دا تحبوها فراح اسوي طويل. okay الباكيت مالته قد حلو. هذا shade وهذا ال shade. افتحهم كلهم. هذه درجات ال blush. oh my god، هذا اني مجربتهم البارحة، اثنين من عندهم. شوفوا شلون الوان وعلى شكل قلب، يعني شنو هذا ال cute؟ شنو كلش حلوة، كلش تجنن. وهيجي ترجعون القبغ، شايفين هيجي blusher cute؟ اني ما شايفة. كلش متحمسة اجرب الميك اب مالتهم. عندي هنا اقلام اني البارحة ما فتحتهم، كلش عندي فضول اشوف شنو هذني. خلينا نفتحهم. شنو هذا؟ lipstick، matte liquid lipstick. ها، اوه، هذا بسفنجة، شوفوا بسفنجة. والله نجرب. يما، بس شو اسمه سويت طلع. الله، لونه cute. اول ما تخلوه كأنه يلمع، بعدين يتغير يصير matte. حبيت. هذه يمكن ماسكارا. افتح يا سمسم. شنو؟ شوف شكلها. ها، شنو؟ دقيقة. ها، هذه مالتها ال اوه، nice، مبينة حلوة، مبينة حلوة. أنا عجبني هذا مالتها. شوفوا، تخلوه. حلوة. هذه أقلام الحواجب، medium brown و light brown. فخلينا نشوف. أحب أشتريهم وأنا ما استخدمهم، يعني آخذ منهم وأني أصلا ما أرسم حواجبي. okay، هذا شكل القلم. Okay، نفتح الثاني. هاي الفرشة مالته، فرشة من الحواجب. هذا القلم. اوه، شنو؟ شوفوا شكله، غريب. هذا بعد يرسم احلى لان اطوخ. شوفوا، يرسم شعيرات حلوة. والقلم شوفوا شلون مدبب. يعني ما احكي لكم على سعرهم اللي يصدم. صدمت واني اشوف اسعارهم كلش رخيصة. بس نكمل. هنا شنو هذا؟ دقيقة اتذكر. يعني من الممكن ان يكون للشفة ومن الممكن ان يكون للخدود. بس oh my goodness، شوفون. خلينا نجرب. وين ايدي؟ صارت كلها جسمه لمعة لمعة. هذه اللمعة تشوفون، هاي بالوسط عبالك لمعة مائية. الله، حبيت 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 حبيت، يجنن يجنن يجنن. هذا واحد ثاني، بس هذا بدون لمعة، يعني هذا لونه على أحمر. شوفوا هذا اللون الأخ. okay، هاي راح استخدمها هواي. راح استخدم هذا ك blush. يما، راح استخدم هذا ك blush وهذا ك highlighter. يعني super nice، super super nice. ما اتذكر شنو هذا. eyebrow pencil. ها، هذا eyebrow pencil. المهم، هذا قلم مال حواجب. اوه، هذا هم حلو. شوفوا هاي الشخطات الفوق مالته، هذه حلو حلو كلش. ما اريد اذكر اسماء، بس يرسم احلى من اقلام غالية اني اشتريتها للحواجب. يعني اعتقد بسببها اني ما احب ارسم حواجبي. شكد اشتريت اقلام حواجب ولا واحدة عجبتني، وورا فترة تقوم تنشف، تصير كلش قوية وما تقدرون اصلا ترسمون بيها. هاي دا افتح النايلون عمود اسده. هذا حلو، هذا حبيته، كلش لطيف. هذا شنو؟ هذا eyebrow pencil، همين eyebrow pencil. اني كم eyebrow pencil اخذت؟ شو ما اتذكر، مدري اخذت، اخاف عبالي ايلاينر اني. شوفوا شكله شلون صاير. خلينا نشوفه شلون يرسم. هذا هم يرسم حلو. شوفوا هذا رسمه، بس هذا كله غامق عليه. هذا غامق على حواجبي. هذا ممكن انطيه لاختي. انتو لا تشوفون حاجبي هسه مبين مثلا، خاف غامق يمكم بالكاميرا، بس اني افتح لونه، يعني. اخذت هذه لحد الان ما اعرف شلون تنلبس، بس هذه تنحط على الايد سوار، وهذه تنحط على الاصابع، بس شلون ما اعرف. هذا هنا، ايه هذا هنا. oh my god، دا اخذهم بالسرعة شوي على المود اركبهم عدل. هذا هنا، يا لو ماخذة اثنين لعد كل ايد لها واحدة. هذه هنا وهذه هنا. oh my god، تشوفون؟ Kitana wins flawless victory. wow، يعني ما ادري اني شنو راح استفاد منها صراحة، بس ممكن اصور بيها فد شي، يعني ممكن اصور بيها فد شي، ما اعرف شنو هو بس ممكن. شوف شنو هذا. هذا ال lipstick I think، هذا lipstick. هذا شو الباكيت مالته لونه اسود، وهاي metallic lipstick. ها هذا، oh my god، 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 شوفوا، oh my god، كله glitter، lipstick كله glitter، يجنن. oh my god، شوفوا اللون. يا اخذت هذه العلبة، هذه تتخلى بالجنطة وتخلون بهذا الفراغ فازلين مال شفة، فازلين او نيفيا او يعني اي مرطب انتم تحبوه، تخلوه بهذا المكان من القلب، وهذا ينحط هيجي في الشنطة. فهذا همينة من الشغلات المهمة في شنطتي، بس عليها اشكال كلش حلوة، لازم الزم لكم اياها عادل عم نشوفكم اياها كلها. شوفوا هذا شكلها، clips مال شعر، cute لو مو cute؟ cute، اني اشوف هاي كلش cute. اخذت نظارات اثنين، واثنيناتهم لونهم احمر، اثنيناتهم لونهم احمر. البارحة اني فتحتهم اصلا، شفتهم على نفسي، يعني كلش حلوة، بس دا اسوي نفسي مصدومة. هذه من تريدون انتم تخلون كريم وعندكم اظافر طويلة وما تردون يعني اظافركم كلها يصير بيها كريم من جوا، بس تسوون بوشت هيجي، wow، تسوون هيجي وشت وتاخذون الكريم وتخلوه وب على البشرة. هاي بيها 3، ما ادري 4، يمكن 4، واختي اخذت وحدة. هذا eyelash serum، تخيلوا يعني حتى سيروم من الحواجب من الرموش، سيروم من الرموش عندهم يعني. اوه حلو حلو حلو، يعني ما راح نحكم الا نجربه، فاعود اجربه واقول لكم. عندي هنا 2 lip liner كلش حلوة، شوفوا نجرب لكم درجاتها. وين؟ ايدي ما بقى بيها مكان، لا انكسر القلم. هذه درجات ال lip liner بالوسط، هاي الدرجتين اللي اخذتهم هياتها. 3 اقلام بال eye shadow، هذه البارحة جربتها وانصدمت صدمة عمري. ليش؟ لانه ما تنمسح، يعني كلش ثابتة. راح اجربها هنا. هذا اللون الاول، هي eye shadow على شكل قلم، بس كلش حلوة يعني وثابتة، لازم تدمجون على السريع قبل لا تنشف. اخذت منها 3 الوان، كلش كريمية، اول ما تخلوها كلش حلوة وكريمية. شوفوا هاي الثلاث الوان كلش حلوة تجنن، كل شي بيه لمعة يجنن، اني احب كل شي بيه لمعة. اخذت هذه ال organizer يسموه، ما ادري، بس تخلي بيه، ما تكفي بيه هذه البلاشر، المهم تخلي بيه حمر وشغلات هيجي يعني من تتخلى على الميز. هذه كلش تفيدني. اخذت هذه لل palette، للباليتات مال ال eye shadow. مثلا هذه اخليها اني هنا 1 2 3، طبعا هي لازم ثابتة على المدة توقع، بس شوفوا هيك تنحط حلوة. عندي eyebrow pencil ثاني، هاي شبيه اني شو ماخذة هواية eyebrow pencil، ومكتوب عليها waterproof. هذا ها شنو هذا؟ بي راسته بي اي لاينر، ما انتبهت اني على القلم اللي فتحته قبل شوية. بآيلاينر وبي قلم حواجب، eyeliner، eyebrow pencil، 2 in 1. oh my goodness، يعني شنو هذه الصدمة؟ الايلاينر هذا الاسود واللي داير ما دايره هو اللون مال القلم. صدمة كبيرة. اثنين eyeliner و eyebrow pencil، بس واحد منهم انطي لاختي، لان واحد طوخ واحد فاتح. عندي هنا علبة عدسات كلش cute. ايه، شوفوا ايش قدوتها، همينة للجنطة كلش مفيدة. شوفوا بيها الملقاط والدنيا هاي مالتها كلها، هيجي وسون هيجي وبالجنطة. اخذت فرش من الميك اب، يعني ليش لا؟ يعني ليش ما اخذ فرش من الميك اب؟ هذه فرش من ال makeup، nice، حلوين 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 حلوين، ونخليها هنا. اوه nice، مكتوب عليه multi use makeup palette، فيعني متعدد الاستخدامات. نشوف شلون متعدد الاستخدامات. من هذا أنا ماخذة درجة واحدة، يعني ما ماخذة وايد اشكال. اوه، طلع صغيروني. طيب نفتح، وين نفتح؟ همينه مسدود. شوفوا هذا شكله، بي highlighter، contour يمكن، وهذا eyeshadow. يعني فد شي انه هم جامعين لكم كل شي بنفس اوه، شلون هاي على اصبعي، هاي ال highlighter مالته، وهذا اللي هنا ال contour. طبعا لونه كلش حلو. هذا للسفر، يعني تردون palette صغنوني، عندكم سفرة يومين لو رايحين المكان، يعني تردون تسوون makeup palette. شوفوا ايش قدوته، multi use eyeshadows. شوفوا هاي اثنين، هذا كلش عجبني، اني البارحة جربته، هذا الفضي، يعني مستحيل الجمال، مستحيل. هسه اشوفكم، شوفوا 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 شوفوا. لا، ما تقدرون تشوفون، اللمعة مالته مو مثل لمعة highlighter، لمعة بيها glitter. يعني تشوفون بالاصبع شلون بينه، هنا حطيته. المهم هذا اني كلش عجبني. شوفوا هنا مسحت الباقي، ما مبين كلش، كلش حلو. فاخذت هذا لون سادة، يعني هذا حلو. شوفوا هذا لونه من الالوان اللي استخدمها دائما بال eyeshadow صراحة، لهذا اخذت ثاني واحد لمعة لانه احب اللمعات، وواحد يعني لون basic nude. okay، اخذت هاي ال hair clips اللي تسوون تحطوها من تريدون تخلون ميك اب، تسوون هيجي. شوفوا، اخذت منها هاي مجموعة هواية بيها، شوفوا فيها هواية، عددها هواية. عندي lip liner لاخ، يعني ما ادري راح الحق اشوفكم الملابس، بس لازم انتم تشوفون هذا الفيديو قبل العيد اذا ردتوا تطلبون. العلبة مالته كلش حلوة، تعليب. نشوفه هنا، هذا غامق، شوفوا اخر واحد على اليمنى، اغمق واحد. هذا مو لازم نستخدمه دائما، بس حلو، يعني لازم نطلع عن المألوف. هذا set حلق، تتا cute. هذا hair extension، هذا شوفوا إيه. oh my god، تخيلوا شعري طويل هالقد، يجنن وناعم الشعر، شو ناعم حلو. لو شعري كان هيجي قبل اليوم تقريبا، صبغته وسويته هيجي قبل يوم، كانت هاي الخصل موجودة بشعري. هسه نكمل. اخذت هاي الجنطة بيها ميدالية، منه بيها ميدالية من التنس، ولونها غريب، يعني مو انه لون اسود وهيجي. هسه نروح على الملابس، راح نشوفكم. اول شي انا لابسته، شوفوا الجاكيت وجوا هذا مثل الشي مثل الفستان قصير، وهذا الجاكيت ويا هذا ال suit مالته، هذا البنطلون مالته وهذا الجاكيت. okay، واخذت هذه وياها فانيلا، يعني ما كنت ادري وياها فانيلا، بس طلع وياها فانيلا بيضة، يعني ويا هذا والبنطلون. اخذت 3 تي شيرت، شوفوا هذه bubble، مو bubbles، هذه blossom، هذه buttercup. ثلاث تيشرتات Buttercup، وهذه Bubbles. شوفوا، هو ثلاث ألوان مال فتيات القوة، Bubbles، Buttercup و Blossom. لا، صار بي كحلة من المكياج اللي على ايدي. هذا فستان العيد، بس خايفة لا يصير بيه كحلة، راح ألزمه على كيفي. المهم، هذا فستان العيد، شوفوا، هذا لون أصفر هيجي طويل، كلش حلو، لونه يجنن هذا، شوفوا يخبل. هذا أخذته للعيد. okay، عود ألبسه وأشوفكم إياه على الانستغرام. شوفوا الوردة مالته شلون حلوة. فستان الأخ مال العيد، هذا لونه أحمر، شوفوا، هذا هيجي، وهذه الشرايط مالته تنشد من هنا، تنشد على الكتاف، وهيجي شكله. فستان هو طويل هم، يعني مو كلش طويل بس يعني مو قصير. okay، هذا فستان احمر قصير، هذا لونه احمر، هذا طوله هيجي. ووب، هذه بيجامة، هذا البنطلون مالتها، هاي مو إلي، أخذتها لأختي. هاي البنطلون من البيجامة، وهذا البلوز من البيجامة. وذن جا وقت الفطور، لازم أروح أفطر. هذا البلوز من البيجامة، بس من صدق كلش جعت، كلش كلش جعت. بما انه اذن، اروح اني افطر وارجع لكم نكمل الشغلات. مو بقت هواي شغلات هي، بس اشياء حلوة، جاكيتات من هذا الموسم، فاروح افطر وارجع لكم. عدنا من جديد بعد ما اكلت دولمة، بس بعدني ما شربت شاي. نكمل حتى بعدين اروح اشرب شاي. مو مايكا؟ مايكا، okay، تعال مايكا. عندي بالزوم كلش خجول طبعا. مايكا، تعال تعال مايكا. ما ادري عشان دا يباوع على الكاميرا، دا يشوف، بس ما ادري، خاف يقمز عليها. مايكا، okay، تعال تعال مايكا تعال. قشمرت عليك، قشمرت عليك. شوفوا النونو، لك اصبر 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 بس شوية. مايكل، مايكل، أنا بزوني هذا هيك. هذا مايكل، مايكل، ش ش ما اقدر الزمه. بزون ما ينكمش، كان قبل مختلف هو، بعدين صار كلش، يعني اكتشف انه اني اقدر اخليهم ما يلزموني واقدر ادفرهم واخرمشهم. من كبر اكتشف هذا الشي. المهم، اخذت جاكيتات، اخاف على هذا الشعر اللي يخرب. اخذت جاكيتات كلش حلوة، هسه وقتها. هذا جاكيت جلد، صار طبعا شعر بزون صار بوجهي، اكثر حركة مزعجة. هذا جاكيت جلد لونه اسود، نجربه لين، ليش لا. wow، حلو على هذا الجاكيت طلع. عندي بعد واحد ثاني، هذا لونه جوزي. تاتا، هسه هذه وقتها، كلش حلوة هذه بهذا الجو، لونها جوزي. هذه الجوزي يمكن one size، ما بيها سايزات، بيها بس قياس واحد. هذه الجوزي قصيرة هاي، يعني مو طويلة، حلوة. عندي جاكيت لاخ، هذا بعد أحلى كلهم. هذا شوفوا مثل ال trench coat بس قصيروني. جد فيه. هذا هيجي شكله، nice، كلش لطيف. طبعا يا ما مبين الموديل مالته، بس يعني هذا تخيلوا مو موجود، بس هذا كلش حلو، nice يعني. اخذت هذا الجاكيت مال جيم، شوفوا لونه شلون cute، يعني من رياضة، كلش حلو. اخذت هذا الشال، هذا الشال اللي صار كلش ترند، الشال الكشمير اللي هيجي يلبسوه هيجي. ووبا، حلو. 11 لون، 12 لون، كوما الوان بيه، بس هذا احلى لون، هذا يخبل. وبعد عندي هاي فانيلة، انا عبالي فانيلة مال البيت وكذا، طلع بيها اسفنجات، صدمة كبيرة، بيها اسفنجات. اخذت قميص جينز، هذا شكله كلش حلو، همينه بالصيف حلو ينلبس على بنطلون ابيض وكذا وهيجي. وعلى طاري البنطلون الابيض، اني اخذت بنطلون ابيض، اخذت بنطلون ابيض جينز لاول مرة في حياتي، بنطلون ابيض جينز اخذ. طبعا عندي كلش high hopes على هذا البنطلون، اتمنى كلش يطلع حلو على جسمي، لانه ما ادري، اني من نوع اني مالتي ال body shape لين curved، فيعني ما اشوف يلوق لي كلش الالوان الفاتحه من جوا. يعني شعر البزوناية اخيرا لزمته. المهم، فاحس يعني الالوان الغامقة افضل الي. المهم، هذه منو ملابس من البيت، اخذت هذه هيك قصيرونة كلش حلوة. اخذت واحدة ثانية، هذه عليها دباديب، هذا شكلها. والثالثة اللي هي اني لابستها هم نفس ال shape ونفس الطول وكذا، مثل هذني. okay مايكل، مايكل نونوس. ولهنا نكون وصلنا لنهاية مشتريات اليوم. يعني اني ما ردتها تخلص بس خلصت. اذا تريدون تطلبون من سافانا راح يوصلكم خلال 2 أو 3 ايام، تلحقون توصلون للعيد، اذا مو اول يوم ثاني يوم. okay، اذا حابين تطلبون من سافانا خلال هذه الفترة، خلال هذا اليوم او اليوم اللي بعده، راح توصلكم خلال يومين، لان البضاعة موجودة داخل العراق، بس يعني مو موجودة البضاعة داخل التطبيق اللي موجودة برا، فاهمين قصدي؟ لهذا راح توصلكم بنفس اليوم. ونعم أصدقائي، لا تنسوا تحطون like للفيديو، تشتركون بالقناة، وتكتبوا لي جوا شنو أكثر شي حبيتوه بمشتريات اليوم. أنا اللي كلش حبيته الشغلات اللي أخليها بجنطتي والميك اب. طبعا الميك اب، اكتبوا لي جوا بالتعليقات اذا تردون makeup tutorial. اني صورت makeup tutorial راح انزل لكم اياه، بس يعني اريد نجرب ميك اب من سافانا ونشوف نسوي عليه makeup tutorial، فاهمين قصدي؟ ان شاء الله استمتعتوا بفيديو اليوم، واتمنى لكم عيد سعيد وكل عام وانتم بالف خير، واشوفكم بالفيديوهات القادمة. bye bye.